السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم ام محمد اسيد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا في هذا la vidéo. اليوم جبت لكم طاجين الجزائري، طاجين الخوخ، حاجة بنينه présentable وتهمه، تنجمي توجديها لضيافك، تكون عندك عرضه خفيفة ديريها لهم، ولا مناسبة تكون عندك ديريها، حاجة همه وبنينه واقتصادية. تبعي معايا طريقه التحضير والخطوات وان شاء الله غادي تحصلي على واحد الطاجين بنين بالبزاف. المهم نبداو على بركة الله. هنايا نسحقوا، بسم الله، جيبي في كيكوطه تاعك، ديري فيها الطرف تاع الدجاج اللي تبغي، سواء الصدر ولا الفخذ. ديري مغرف كبيرة تاع السمن، مغرف كبيرة تاع زيت، قليهم غاية على نار تكون متوسطه. كي تقلل لك هذاك اللحم مليح، زيدي نص حبه بصله تكون مرابيه، ça y est، قليها على نار تكون متوسطه، بلعي عليها وخليها تتقلى. وهنا بجهة فيضي البطاطا تاعك، البطاطا تكوني فيضتيها من قبل، فيضيها ولي عبزيها ولا طحنيها. ديري لها مغرف كبيرة تاع chapelure، ديري قبضي حبه تاع البيض. وهنايا البطاطا على حساب افراد العائلة، لا كثرتي البطاطا ديري حبه البيض، حبه بيض، ولا درتي زوج حبات ولا ثلاثة ديري كيما انا، ضربي الحبة تاع البيض وديري غير بشوية. ديري ملح، فلفل كحل، ديري الاسكجبير، les épices تاع الدجاج والكركم، هذا مكان. خلطيها كيما راكي تشوفي معايا وديها للفريجيدير من بل، غطيها وديها للفريجيدير وخليها تريح، خليها تريح ال maximum. وهنا بجهة جيبي الكفتة تاعك، سواء تاع الدجاج ولا تاع اللحم كيما تبغي، مغرف صغيرة تاع موطارد، مغرف صغيرة تاع ملح، les épices تاع الدجاج، كركم، ونص حبه بصله تكون مربيه، سكنجبير والمعدنوس، مغرف كبيرة تاع زيت. وهنايا ديري شوية تاع الماء، الا كانت عندك quantité كبيرة ديري مغرف كبيرة تاع الماء، ça y est. الا كانت عندك كيما انا شوية على حسب افراد العائلة ديري شوية تاع الماء كيما هكا. خلطي هذيك الكفتة تاعك ودخليها تاني تريح في ال frigidaire، ça y est، كيما راكم تشوفوا معايا. وهنايا بجهة نعاودو نولوا للمحمر تاعنا اش نديرو فيه. وهنايا شوفوا البصله بعد ما بدات هذاك اللون الذهبي الشباب كيما نتوما، جيبي لي مغرف صغيرة تاع سكنجبير، هي على راس المغرف سكنجبير، ديري les épices تاع الدجاج، كركم، ملح وفلفل كحل، وخلطي هذوك les épices كاع مع بعض. وهنايا les épices ما تقليهمش، حاولي باش les épices ما تقليهمش. هنايا ديري مغرف صغيرة نتاع الثوم اللي هما زوج حبات مرابيين وعود نتاع قرفه، ومرقي المحمر تاعك بثلاث كيسان نتاع الماء، 3 كيسان نتاع الماء، ça y est. هنا انا هنا الملح كنت نسيته ضفته من التالي. تبلعي عليها، ما تبلعيش عليها كيكوطه، هنا ديريها غير مرميطه، بلعي عليها كيما هاك، تبديلي لها البلع وتخليها. وهنا بجهة تعاودي تولي لهذيك الكفتة تاعك بعد ما تكون ريحت. والكفته هنايا ديروا لها مغرف كبيرة نتاع chapelure، انا كنت نسيتها، مغرف كبيرة تاع chapelure ما بانتلكمش هنايا في الفيديو. شكليهم كويرات ودخليهم للفريجيدان تاني يريحوا. وهنا كي تشوفي ال bouillon تاعك راهي كيما نقولوا يبقى كيما راكم تشوفوا معايا، ديري الكفتة تاعك. انا هنايا درت لكم زوج تاع الطرق، النص تاع الكفتة درتها في ال bouillon، طاب في ال bouillon، ونص الاخر قليته، ça y est. وانتي يبقى عندك الاختيار، وهي في زوج بنين، كي هذه كي الاخرى، ça y est. الاول درتها في ال bouillon، طاب في ال bouillon، والزاوج راني نقلي فيه كيما راكم تشوفوا معايا. وهنايا بعد ما طابت لي الكفتة تاعي قلعتها، déjà الكفتة ما فيهاش الروح، قلعتها درتها في طبسي كيما هكا، والباقي بلعت عليه في كيكوطه الصدر نتاعي ولا الطرف اللي يكون طيبتيه، بلعي عليه في كيكوطه وخليه يطيب. وهنايا بجهة جيبي هذيك البطاطا بعد ما تكون ريحت غاية كيما راكي تشوفي معايا، ديري هذيك ال bouillon، ديري هذيك الحبة تاع الكفتة الداخل في البطاطا كيما هكا وشكليها كويرات، ça y est. شكلي هذيك البطاطا تاع كويرات. وهنا البطاطا كي تكون ريحت لك في الفريجيده، خليتيها مده مليحة، هنايا ما غادي تنحلك، ما غادي تعذبك ما والو. كيما راكي تشوفي معايا انا هنايا درت لكم زوج تاع الانواع كيما قلت لك. النوع الاول راني طيبته في ال bouillon، والزوج راني قليته كيما راكم تشوفوا معايا، وكل وحده والاختيار تاعها. انا درت لكم الفكرة وكل وحده والاختيار تاعها، تبغي تقليهم كيما درت انايا، تبغي ديرهم في ال bouillon كيما درت انا، وقلت لك البنه وحده، ça y est. تشكليهم كويرات كما راني نشكل فيهم كيما هكا، واللحم تاعك déjà راه يطيب في الكيكوطه، ça y est. تشكليهم كويرات كيما هكا، تروليهم مليح، وتجيبي هنايا طبسي كيما هكا، ديري فيه ال chapelure وتشكلي وديري هذيك الحبة تاع ال boulette تاعك في ال chapelure، فوتيها في ال chapelure، ça y est، فوتيها في ال chapelure كيما هكا، دوريها كيما راني ندور فيها كيما هكا، وجيبي الحبة تاع ال boulette تاعك كيما راكي تشوفي، جيبيها وقبضي صبعك في زوج وقرصي في الطرف، ça y est، باش تولي لك حبه تاع خوخه، وتولي تعاودي تولي تدي لها بصبعك كيما هكا من الفوق، باش تما نديرو الحب، نديرو شوية تاع المعدنوس وتجينا الحبة تاع الخوخه متحوفه. قلت لك تجيبي ال boulette تاعك كيما هكا، تكوريها كيما راك تشوفي معايا كيما هكا، تجيبي الطرف تاع ال boulette تاعك وتعبزي عليها كيما هكا بزوج صباعتيك، وديري هذيك الحفرة من الفوق باش يجينا الشكل نتاع الحبة تاع الخوخ. تشكلي هذيك الحبة تاع الخوخ كيما هكا، وتجيبي الحبة تاع البطاطا تاعك. تشكلي كاع الحبات تاعك بهذه الطريقة كما راكي تشوفي معايا، وتخليها ثاني شوية تريح لك باش تشد لك الفورمة تاعها. وبجهه هنايا راكي تحمي في الزيت نتاعك. والزيت هنايا شديري تجيبي في طاوه ولا عفسه اللي تكون شوية ضيقه باش الحبة الفورمة تاع الخوخه تبقى كما هي. ما ديريش في مقلة تكون واسعة، ديري في حاجة تكون ضيقه باش قلت لك الفورمة تاع الخوخه تقعد لك كما هي وتشد لك الفورمة تاعها. المهم قليهم، دوك غادي نوريكم كيفاش غادي نقليهم كاع من شوية. قلت لك شكل الحبات كيما هكا وخليها تريح. وهنايا كي تشكلي الحبات نتاعك وكاع ديري الزيت، النار الزيت نتاعك على نار تكون متوسطه. هنا الزيت ما تشعليلهاش نار قوية، ديريها على نار تكون متوسطه باش الحبة تاع الخوخه طيب لك، الحبة تاع الخوخه طيب لك كاع من الداخل. شوفوا لي هنايا الزيت كيفاش راه داير كيما راكي تشوفي معايا كيما هكا، في كيما نقول لك في حمام زيتي كيما هكا. وقليهم كاع بجوايه غير بشوية، تقلي وتشوفي. هنايا كي ديري زيت كيما هكا غادي automatiquement غادي تشد لك الفورمة تاعها وغادي تنقلي لك شابه. وهنا بيدا ما راكي تقلي فيها كيما هكا، روحي للحم تاعك، قلعي اللحم تاعك وخلي la sauce تاعك هذيك تختار لك. و la sauce ديري فيها الحمص، انا نسيت ما قلت لكمش بالاولى، ديري الحبات نتاع حمص ولا جلبان الاختياري كيما تبغي. قلعي هذاك ال morceau تاع اللحم اللي كان طاب مع ال bouillon، ديري له مغرف صغيرة تاع موطاد، مغرف كبيرة تاع دهان تكون دايبه بدرجة حرارة الغرفة. تطلسيه كيما هكا هذاك اللحم تاعك ودخلي في الكوشة يحمر لك. بغيتي ما كاش عندك الوقت وما بغيتيش ديري في الكوشة، تنجمي ديريها la chapelure، ديري زيديها شوية ملح وقليه في الزيت normal. وخثري هذيك ال bouillon تاعك على نار تكون متوسطه. وكما نقول لكم ونعاود لكم هنايا التزيين يبقى اختياري. وهنايا الحبات تاع الخوخ بعد ما ينقلاو لك ديري ال papier absorbant في طبسي تاعك، وقلعي هذاك الحبات تاع البطاطا تاعك وديرهم في هذاك ال papier باش يشرب لك كاع هذاك الزيت. وهنايا شوفوا كيفاش راني نقلي فيهم من جهة لاختها هكا باش يدوا لي الفورمة تاعهم ويتحمروا لي ويجوني شابين كيما شفتوه في الفيديو من الاول. المهم هذه هي، ان شاء الله يا رب يكونوا فهمتوني وكون وصلكم كاع المعلومات اللي كاينه وتسيوه ويعجبكم ان شاء الله يا ربي. كيما راكم تشوفوا معايا كيما هكا راني نقلي فيه من جهة كيما قلت لكم على نار تكون متوسطه، نار تكون متوسطه والزيت تكون غاتره، يكونوا حمام زيتي كيما راكم تشوفوا كيما هكا. واللحم تاعك هنايا قلت لك جبديه، ديري له مغرف صغيرة تاع موطار، مغرف كبيرة تاع دهن تكون درجه حرارة الغرفة، دهنية كيما هكا، دخليه لل four. ما كاش عندك الوقت ديري له شوية chapelure وقليه في زيت normal. المهم هذه هي النتيجة كما راكم تشوفوا معايا، طاجين الخوخ على اصوله بنين واقتصادي وشباب كما راكم تشوفوا معايا، حاجة تهمه présentable توجيه لضيافك وحاجه شابه. ما تنسوش ديروا لي j'aime abonner الفيديو هكا باش يوصلكم كل جديد وتعليق شباب كيما نتوما. شنو نقولكم لحد هنايا راني عطيتكم كاع شي عندي، تهلاو في رواحكم في وليداتكم وتبقوا على خير.